Hi، اشتقت لكم، بعرف انكم اشتقتوا لي، بس هاي المرة جبت لكم مسلسل انا كتير حبيته، عن جد كتير حبيته، بس ما بعرف لو انتم رح تحبوه او لا. وهذا المسلسل اسمه Charpente، I think، ما بعرف يعني هيك بظن. فهالمسلسل اسمه خفقان بالعربي، كتير حبيته. بس أول شي استغفر الله، الحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، ويلا بينا. طيب رح أحكي لكم briefly على هالمسلسل، بس هذا الفيديو أصلا معمول لحتى فرجيكم فين رح تتفرجوا أو رابط المشاهدة لهذا المسلسل مترجم. فيكن تيجوا لهون لهذا ال website، رح احط لكم اياه في ال description box، تكبسوا هون رح تمشوا okay هاي الحلقة السابعة، بس انزلوا تحت رح تلاقوا كل الحلقات بس مترجم مو مدبلج. okay لو لقيت مدبلج رح for sure اعمل فيديو لكم، بس هذا المسلسل عن جد كتير حلو. By the way هذا ال website عملت عليه فيديو، لو فيكم تشوفوه شوفوه لانه عن جد خطير هذا ال website. والحمد لله انه لقينا website من دون كتير اعلانات، في اعلانات بس كبسة، شوفوا كبسة بس بعدها بينفتح. نفس الشي هون كبسة، okay هون مثلا اشتغل، ننتظروا شوي. فيكم تغيروا by the way servers again، بس نزلي. Okay I think I have an internet problem، عندي مشاكل في الانترنت لهيك ما عم يفتحوا، بس بيفتحوا عن جد guys، بيفتحوا والله العظيم بيفتحوا. لهيك لو بدكم تتفرجوا على هذا المسلسل فيكم تيجوا لهون ورح تتفرجوا. فقصة هذا المسلسل بتدور عن بنت اسمها أصلي جونش، فتاة وشابة بتعاني من مرض قلبي من ولادتها. بعد سنوات من المعاناة بتحصل فرصة جديدة للحياة بفضل عملية زرع قلب، وهون رح ينقلب كل شيء. بس القلب اللي عم ينبض عندها هو لفتاة كتير ثرية كتير اسمها ملكة ألكان، اللي توفت بعد حادث كتير غامض، اللي هاد الحادث اللي رح يعمل تشويق في كل المسلسل. عن جد كتير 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 حلو. وهلا عم بحس حالي اني عم بتفرج هلا، وعم بحس حالي اني بدي اعرف شو اللي بعده. كل حلقة عن جد بتخليك بدك تعرف اللي بعده. فمن هون بتبدأ القصة بين هدول العائلتين، عائلة أصلي وعائلة ملكة، اللي هن من عالمين مختلفين أصلا، يعني مختلفين جدا. وحدة عائلة كتير بسيطة بتشوف بدها بس تحقق أحلامها، بدها تعيش عن جد بدها تعيش، بس التاني كتير ثرية وحزينة كتير على بنتها لأنه توفت في حادث كتير غامض. فالعلاقات رح تتعقد، خاصة لما أراس I'm sorry أراس، نسيت إنه ملكة عندها يعني أخ اسمه أراس ألكان رح يحبها. Yes yes yes. بينما هي عم بتحاول إنه يعني ما بدي عن جد ما بدي أحرق القصة لأنه كتير حلوة، بس بتحاول وحدة اسمها هيليا وريحان عم يحاولوا يعملوا كتير أشياء غريبة، بس عم يحاولوا يتمسكوا بالماضي لأنه كان كتير عن جد حزين. فأكتر شي حبيته هون هو الشعار الرسمي للمسلسل اللي بيلخص كل الحكاية، اللي هو قلب واحد، أمان، وسر واحد. كتير حبيته. طب الأبطال في هذا العمل، خليني افتح هاد ال poster or yeah this is better. طبعا حبيب قلبي كرم بورسين في دور أراس، ليزكي جوميرت I think في دور أصلي جونش، دينيس تشاكر في دور هيليا جونش، و سيل I forgot أنا ليش كتبتها هيك مثل هيك في دور ريحان، كتير بكرهه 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 بكرهه. وشريف سيزر في دور فاجن ألكان. ليش بالعربي اسمهم هيك؟ أنا ليش كتبتهم هيك؟ okay guys رح غيرهم لا تخافوا. وبينار تشالالار في دور مريم. فالمسلسل عن جد كتير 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 حلو، كتير حلو. أنا الكن تفرجوا عليه. okay أنا بحبه كتير لهذا الممثل، كتير عن جد بحبه. ف بيمثل كتير منيح، كلهم بيمثلوا منيح، كلهم، حتى هي بتمثل كتير منيح هاي الممثلة. فحبيتوا المسلسل. لو حبيتوا ولو بدكم يعني أعملكم الملخص لكل حلقة بتنزل أو لكل الحلقات الموجودة، ف please قولوا لي في ال comment في أي description يا بس again في ال description رح احط لكم شو اسمه ال link تبع ال blog هاد لحتى تلاقوا فين رح تشاهدوا. وبس هيك again لا تنسوا استغفر الله، الحمد لله، لا اله الا الله، والله اكبر، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، و bye.